ادري بيكم ما راح تعيدون، فاني مسحتها واعيدها غصبا ما عليك تشوفها. واذا صرت لوتي وسرعت المحاضرة، فانت راح حتى لو تسرعها راح تشوفها بالتصوير البطيء. يلا، كركك بيدك، قلمك بيدك، ويلا خلينا نخبط. خاف واحد طالب يسالني يقول: استاذ، دائما هاي اطبق؟ اقول لك دائما. يلا، واذا عندك اعتراض احكي. مو قلت لك اليوم نوع عليكم، ماكو بعد حنيه وهذا وخطيه انتم، لا ماكو بعد، لازم تجون بالعين الحمراء. هذا بشبس. بيبي اجى الهجي، بيبي اجى الهجي، يعني بيبي اجى الحجي. حلو. قالت له: شبيه الحجي؟ قالها: بيبي هجي بسن، بيبي الهجي بسن. بيبي هو الحجي عنده سن واحد، okay، هو بس هذا ياكل بيه. بيبي هجي بسن سوس سواس سوس سوس، ومن سوس صار بقد الصبة، قد السبة.